واش la famille حباز كيفاش دايرين؟ حنا يلاه كنقولوا بسم الله. هاك واحد العماريه اللي هي هازين فيها العرايس، السلامة يا ربي. ديروا المشوي. شحال هازين تما الماطر، الحملة باقا معلم، صافي سالاو الحملة اليوم باقي مطولين. عمي انت مجمع لي عمي. الطاكسي يا ربي السلامة تماما. اي شي غريب هادشي، غريب جدا. والعميم مزروب ومزروب، باقي كيهزو الماطر هادو. خويا اش غنقول لك؟ اش كاين؟ بسم الله. باقي انا حيبان كيهزو الماطر، باقي الحملة. الناس اللي عندهم شي حاجة ما مريقلاش ولا هذا جلسوا تكمشوا في حالكم، الاحسن تريقل امورك وخرج مرتاح. ديك القضية ديال كل مرة تلقى انت عندك شي حاجة ناقصه، انت عندك شي assurance ما كايناش، permis ما كاينش، مالك عليها صاحبي، مالك عليها. هي عندك الصديق الريقطه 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 الريقطه، تعرفوا ديك الاغنية ديال الريقطه الريقطه؟ هكذا واحد جاي interdit، جاي interdit. يا هادي ماشي في عايلك الحاج، ماشي في عايلك الحاج هاديك. يا قتلتيني ما غندعيكش، قتلتك ما غدعينيش. البشر جاي وجهو داير بحال طبسال العدس مخرج فيه عينه. وي اش كان عندكم مطار كبير بحال هادو كدوز دغيا. كابري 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 كابري. شوف الدراري الاربعة. المهم عدنا في الفيديوهات الحميمية اللي كيعجبوكم ديال daily observation، خروج حماق، خروج نصور لكم شكطره، نبين لكم الحقيقة المرة ديال الطريق. انكم تعلمون وانا اعلم. طلعوا نشوفوا سيف الدين، نزوروه، نديروا ليه الزيارة، نشوفوا واش يتحرك معنا ولا شنو يدير. هوبلا السلام عليكم، تحياتي عزيزي. شوف الرويال انفيلد صادقة الصراحة زوين. خوش كنسولوني شي ناس على قبل زيد زيد زيد، شو دابا باقا ما تلقوش الضو ولا شنو واقع، الله اعلم. المهم كانوا سولوني شي ناس حيبان على ود l'accident اللي كنت درت، الله يحفظ الجميع، الله يحفظ الجميع. l'accident اللي كنت درت السبب ديالو الصراحة هو نقدروا نقولوا غلط ديالي، لحقاش ما كنتش مركز في الطريق بزاف، ومشيت لواحد الفيراجات اللي ما كنتش كنعرفهم، ما كنتش عارف كاع ديك ال virage. اول مرة غنمشي كنت غادي لكريفله، راه كنت درت واحد الفيديو عاودت على شنو واخا ما عرفتش عاودت شنو طرا ليا بالضبط. المهم كنت درت فيديو انا عاقل عليها. المهم كنت مشيت لكريفله وانا ما عمرني مشيت للفيراجات، وموطور عندي متقل TRK، عندي موطور متقل والحالة وغادي مقاتل مع الدنيا اتى انايا وفهمتي والو، باغي فهمتي باغي نمشي للفيراجات وصافي. غتسمى شعيب راه مشى للفيراجات والسلام. غتسمح لنا عمو غندير لك واحد الخدعه بصريه بسيطة. هو صافي مشيت انايا واحد ال virage مزير كان صحاب ليا باقي، اما هو صافي كان قال adiós. ايوا وانا نتقولب خرجت في ال fossé. كان المهم شي ناس يكونوا شافوها وشي ناس يكونوا ما شافوهاش، mais راه كنت تضربت في صبعي. المهم تضرب ضربه خايبة الصراحة في صبعي، الحمد لله اللي جات غير في صبعي. المهم كليت شاف بلايص اخرين في جسمي، ولكن صبعي هو اللي كلاها بزاف الصراحة. OK جينا خطفنا الصديق ديالنا سيف الدين باش نديرو معاه جولة خفيفة ظريفة جميلة زوينة مكتكته مفشفشه مفكتكه. مول التاكسي المطر قديم، سوزوكي السوازك المزازك، السوازك قدام. وفينك اصاحبي؟ ها هو صاحبي، قلت لهم ها هو صاحبي. لا ماشي خويا، ولكن كنعرفو، حشومه عليهم. طويل. عرفتي الدور هادي ما كنحملهاش فيها، فيها هنا الزفت كيزلق، عرفتي كيزلق كيدير فري وكريو. oui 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 الرونج اوفر عمي، عندك الرونج اوفر، اللهم بارك. شاهدوا ما لدينا، قط على الاسطح العالية. oui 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 انا ما درتش، انا داير l'essence. ويلي ويلي كان غادي يدير قبله مع الداسيه. hop là. وحبان ان شاء الله راه باقي الناس كيقولوا الموتور راه زوين وكذا، باقي فيه ما يتقاد ان شاء الله، راه ماشي زوين خديتو نقي ولكن بقى محطوط بزاف. وهاد اللعيبة مثلا دابا هادي اللي هنايا، هنا ما عنديش، كانت عندي وطارت لي في الطريق، والله الا طارت لي في الطريق هكاك مشات، واصلا ما رديتلاش البال. انا شاد مورا شي 3 ايام عاد رديت البال. الموتور باقي ما غسلتوه ما والو، باقي موسخ شوية. اصلا كنخرجوه شي مرة في السيمانة تقريبا، ما كنخرجوش بزاف. اخر باقي خاص في الموتور. المهم هاد اللعيبات هادو درت لي hop là مع الحيط، العين تابع بنادم. انا رجعت ليه standard، حيدت ليه ال pose-pieds، ان شاء الله غنبدل la selle، غندير monoplace، حيد ليه باش ما يركب موراي حد، ما يركب موراي حد. شنو اخر؟ بدلت ليه هاد les LED هادو، هاد les feux بدلتهم. درت لي دوك الداخلين كانوا وحدين خارجين. 12 درهم عرفتي شنو كيدلك شوية d'essence وكيبقى يدفن فيه. بعدا راه 13، راه عقلتي فاش كانت 15 و 16. دوز الحاج دوز حتى ديما خلاو الناس الكبار يدوزو طريق البحر. انا عاوتاني سيفتين باغي يتسابق معايا، انا عاوتاني شي ناس قالوا لي الموتور عندك ما كيجريش. ماشي ما كيجريش حيبانز، يا هاد حيبانز لا غيزرفني، مابقاش عباسي بدينا نزرف. راه sportif راه ما كيجهل حتى كيوصل 7000 عاد كيولي يعطي، اما اقل من 7000 بقى تسنى، ما كيجريش، ما كيعطيش الجهد ديالو كله. ولا خصك تعصر ليه première عاد باش تحس به باغي يطير. اما deuxième troisième quatrième cinquième الا بقيتي غادي بشوية سيريتي على غفلة خصك الوقت واش عاد انا يكسيري ليك ودير لها الخاطر وتحزر نديك ونخلص عليك التاكسي. حاجة اخرى، يلاه دابا قديت واحد اللعبة في l'embrayage، كان عندي l'embrayage مرخوف بزاف قديتو، donc باقي ما مولفش ليه العبار. وبالنسبة للسخونيه sportif الصراحة راه ما كيسخنش بزاف، كيسخن في المدينة. الا بقيتي واقف feu rouge مور feu rouge راه كيسخن عادي. ولكن دابا مثلا قبيلة هانتي دابا 82 في السخونيه، راه الا دوزت لي غير troisième راه دغيا كيهبط عاوتاني، هانتي 82 80 فهمتي، يعني 79 الحمد لله. شوف كيهبط دغيا، غير هو على حساب عاوتاني الموتور واش نقي واش l'antigel مزيان. ما تغفلوش على l'antigel حبانز، راه كنت تعرفوا l'antigel اش كيدير، ما تعمركم تعاودوا تغفلوا عليه. l'antigel راه خطر ولد الحرام، خطر خطر. باقي ما مولفش l'embrayage، كان بحال شي مبتدئ. oh là là، هانتوما الناس ديال الرباط اش كيديروا لنا، كيقادوا لنا هنايا. شنو هو هادشي كيقادوا كاع ما عرفتش l'avenir. المهم شي لعبه على ود باش يبينوا ان الرباط راه واعر، الرباط راه زوين. ها اللعيبات كي قلت لكم السخونيه هانتوما دابا 80. هيا المهم ما كثيريش كاع، نبقى غادي بشوية نطلع على rapport بشوية غتهبط دغيا. واحد الموتور جاي، تحياتي MT 09 اللهم بارك. هانتوما 79 هي normalement. شوف موتور كبير السخونيه ديالو normal 80 82. الخايبة هي ديك 115 116، هذيك خايبة الا وصل لها الموتور كاين شي مشكل. مشان دابا انت دابا 77 كتهبط قل، كتهبط قل كاع من 77 بقى شي 75 74 تقريبا ديال السخونيه. انتوما حبان الرباط مدينة الانوار، كتفوت 8 د العشية ما كيبقى انوار والو، بقى غير انت والرباطي القح، خاصة اليوم السبت. اش غنعطي الصالي موطاق، واش داك بوليسي ولا صحاب لي بوليس ما كنتش باغي نعطيه الصالي موطار. ما عندي حتى مشكل مع البوليس، ولكن بعض المرات كتعطي البوليس الصالي موطار كيشك فيك، يقول هذا باغي يساوس معايا، يعني كاين شي حاجة تما. عاود ولا باش الطراجين ما نشدوش البوليس صدقوا خارجين من شي حانت موقفيننا ولا شي حاجة. هانتوما قلت لكم هانتوما 73. يعني فهمتي سخونيه normal، ماشي شي سخونيه بيو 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 برا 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 من عيني يا. والله الا نتوما عالم، اقسم بالله الا عرفتي راه كطيروني وحق الله. المهم حقا الصراحة انا كنبين في ال social media وفي حتى في هضرتي، ما فهمتي ماشي من النوع اللي كنبقى نهضر مع البنات ولا راه فهمتوا، يعني انا شوية داخل سوق راسي شوية بزاف. المهم ما علينا، كنت مريح وبقاو كيشوفوا فيا جوج ديال البنات عادي، يعني ماشي شي حاجة، ما abonnés عندي وبغاو يجيو يهضروا معايا، بقاو كيشوفوا بقاو كيشوفوا بقاو كيشوفوا، ما عرفت فراسهم كيقولوا واش نمشي ولا ما نمشيش، واش نمشي ولا ما نمشيش. ايوا صافي واحد شوية وانا ندير الخطوة الاولى، قلت حشومه جايين وبقاو واقفين كيشوفوا فيا وباغي نهضر، باينة باغي نهضروا معايا، يعني ما كنقمعش انا، فهمتي انا متواضع. درت لهم بيد قلت لهم اجيو، ايوا صافي عاد جاو عاد قالوا لي راه نص ساعة وحنا واقفين. انا الصراحة ما رديت لهمش البال، ما عرفتش شحال هما تما.